كل شيء بوقته. كل امرأة أحبها، هي قصيدة صغيرة بعنوان مسافة. كل امرأة أحبها، وفي عمم أنا بالنيابة عنكم إنه أحبها، تؤكد استحالة النساء، فكلما مشيت خطوة على طريق روحها أعود خطوتين للوراء، وكلما طوقت خصرها بساعدي تراجعت إلى الخرافة. كأن ما أحب ليس امرأة بعينها بل المسافة. مقطع أيضا من قصيدة حب.